اختي يا جمالك، يا اختي يا دلالك، ايه الاوان ده؟ ايه الكلام ده؟ حصنتك من السهوه ودلقت القهوه. يا فل يا بنت ما شاء الله وحسب الله. هفرجك على نمره من ريحه الخطيب العطره، وان قلتي ايه شغلته هتوضبي مكويته. قولي ان شاء الله. طب يلا يلا حالا. احنا لسه صغيرين كنا نكره بعضنا، بس بمرور السنين اعترفنا بحبنا. اعترف انك بقيتي بتوحشيني، اعترف اني بحب اكون معاك، اعترف اني بحب بتكلميني، اعترف اني متيمه في هواك، كل حد يشوفني تسالني عينيه، الفرح والابتهاج ده كله ليه؟ على طول احكي له سر سعادتي ايه، وابتدي من واحنا لسه صغيرين. واحنا لسه صغيرين كنا نكره بعضنا، بس بمرور السنين اعترفنا بحبنا. ما بقتش اقدر افرقك ولا ثانية، ما بقتش بنام من شوق ايديك، ما بقتش بحب اي حاجه تانية، وانا مش بحلو الا قصاد عينيك. والعمل دبرني يلي وهبت حبي، دبريني انت بس تعالي جنبي. عندي فكره كنت كاتماها في قلبي من زمان، من واحنا لسه صغيرين. وانا برضو واحنا لسه صغيرين كنت بحلم اننا بعد ما تمر السنين يبقى لينا عشنا، يبقى لينا عشنا. بقيت صاحبنا مع الجناين والمنادي، واللي بيقدم لنا الاتنين لما حتى حراس الكباري بقوا عاجي يضحكوا لنا بوش صلب، لكن هنقول كل حوده وكل شارع في المدينه، كل خطوه مننا يحتفلوا بينا. سمع صوته بينادينا، قرب انت وهي ولا صغيرين؟ يلا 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 نجري ناحيته، بس لما ندي فكرة للكبار، هو ده الشارع وده على نصيته، وخلاص ادينا فكرة للكبار. تذاكر ولا دي تصاريح دخول؟ كل واحد بس نمشي بالاصول. وده راجل صح وفي وش القبول، سمع عنه واحنا لسه صغيرين، بس مش هقول ده مين. عيلة هلا هلا فل ما شاء الله حسب الله، بتقولوا الحل ايه؟ الرخصة والكرنيه. بنت طب اهدوا كده واسمعوا الحبة دول.
أيوة الدكتور ممكن يعيا والطباخ يحلم بالبامية، بس أبو دفتر قلبي يقولي يا خطبة عايزة أدخل دنيا. إيه؟ إيه؟ عايز ترجعني؟ طيب أيوة الدكتور ممكن يعيا والطباخ يحلم بالبامية، بس أبو دفتر قلبي يقولي يا خطبة عايزة أدخل دنيا. مش لازم تتم. بحبه يا بابا. ما تتشهني فيش واستني شوية هتعرف ايه من نمرة الجاية. احنا الفرقة اللبناني من سوبر وبرماني، نهدي زهرة للأهرة ونرويها بلبناني. اوف يابا لو تسمحي لي بصورة بكرة حتكون منشورة مكتوب عليها بقلم شو البنت دي أمورة. انت فارس احلامي نطرك من فجر يامي، خدني عمركب بشراعي ورجعني بالسلامة. اوه يابا الليلة بحبك يا نيل اكتر من المعتاد بقالي، لما بتكون وياها بتخليك اسمر وجميل. نحن الفرقة اللبناني من سوبر وبرماني، نهدي زهرة للأهرة ونرويها بلبناني. اوه يا يا غيمي يا تركواز لا تشتي وبيك فرزاز، انا ومحبوبي عبكرة بدنا نسر والفل عزاز. اوف يابا يا غيمة ما تخافيشي شتي ما تشتيشي، قصاد العالم بشبكها ومعايا بقول لها عيشي. شو هالشهر العقاري؟ لا ده موضوع اداري. كيف تتزوجني بمكان من الرومانسي عاري؟ اختلاف الجنسيات في حد بعض الاوقات، ان العقد يتم هنا يعني مجرد اجراء. بنتزوج عند الريجي ما بيصير ولا بيجي، وان هذا اللي بالافلام باخر لحظة بيجي. وينه يابا؟ وخلصت الشغلات، دستوركو يلي معاك.